أهلا بكم يا جماعة. أتمنى تكونوا بخير. هل حصل معاكم قبل كده إنكم ما بتسلموش إشعارات الواتساب أو أي تطبيق تاني على ساعة قبل بتراعتكم؟ هقول لكم دلوقتي على كم نصيحة سريعة عشان تحلوا المشكلة دي في أغلب الحالات، وهي خطوات بسيطة مش هتاخد منكم أكتر من دقيقتين. أول حاجة، لو شاشة الآيفون بتاعك مفتوحة ومش مقفولة، الرسائل مش هتوصل الساعة وهتظهر على الموبل بس، يعني لازم دائما شاشة الآيفون تكون مقفولة عشان الإشعارات تروح للساعة. تاني حاجة، لازم وضع التركيز أو الفوكس مود يكون مقفول ومش متفاعل، لأن الوضع ده بيمنع الآيفون وساعة قبل إنهم يستقبلوا أي إشعارات. تالت حاجة، افتح تطبيق الساعة واتش آب على الآيفون بتاعك وادخل على قسم الإشعارات، وانزل لحد تحت خالص وأتأكد أن التطبيقات اللي مش بتوصلك منها إشعارات متفعلة وشغالة. رابع حاجة، لو أنت عامل رمز أمان أو باسورد للساعة، ممكن الإشعارات ما تظهرش على الشاشة طولما ساعة قبل مقفولة وباسورد القفل متفعل. خامس حاجة، لو عندك وشم تاتو في منطقة المعصم أو لو ظهر الساعة متوسخ، الحساسات هتكشف إنك مش لابس الساعة وهتقفل الإشعارات تلقائيا. عشان تحل المشكلة دي، ادخل على الإعدادات في الساعة وبعدين رمز الدخول، وانزل تحت عند الكشف عن المعصم واقفل الميزة دي. لو الفيديو ده عجبك، هكون شاكر جدا لو اشتركت في القناة وسبت كومنت. تحياتي ليكم، وأشوفكم في الفيديو اللي جاي.